السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا البنات. اليوم جبت لكم وصفة التيراميسو، وصفة سهلة سهلة، تمتم توجد، تحطيها في الفريجيدار ما طولش، توجديها الصباح في الليل تاكليها لسهرة رمضان. قبل ما نبداو ما تنساو تشتركوا في القناة وديروا لي j'aime على الفيديو و commentaire شباب ونشوف لا وصلكم فيديوهاتي. هنايا اول حاجة عندنا ماسكاربون، عندنا الكريمة تاع الخفق هي la crème fraîche liquide خاصة بالحلويات. هنا عندنا 5 مغارف سكر، هنا حليب باش نرنخو به ال gâteau charlotte، ال fraise. هنا كنت عندي ال fraise ذوبته، حطيت ال fraise قطعته ودرت جوج مغارف سكر وحطيته يذوب في الكاسرونه حتى نداب طلق الماء تاعو ونطفي عليه. هنايا عندنا ال pistache juste لل décor برك، ماشي اجباري، كل واحد واش عندكم les décors ديروا به. هنا ال gâteau charlotte اللي باش نغمس به وندير به التيراميسو. هنا نفرغوا الكريمة السائلة تاعنا في الكاس، قيس كاس كريمة سائله ونفرغوها، ومن بعد تيك نضيفوا لها العلبة تاع الماسكاربون، ومن بعد تيك نزيدو نفرغوا السكر تاعنا اللي هو حوالي 5 مغارف سكر. لا كنتو تحبوا تزيدوا الحلاوة بزاف تحبوا تزيدوا اكثر، لا كنتو تحبوا ما تزيدوش الحلو بزاف تحبوا تقدروا تنقصوا، لكم حرية الاختيار. هنا انا كما كتشوفوا نطلعوا الكريمة تاعنا حتى نقلبوا الطبسي تاعنا ما صافي الكريمة نشوفوها ما تهبطش، هنا نعرفوها راهي ناجحة معانا. ها هي كما ونفرغوا لهنا ال fraise تاعنا اللي كنا طيبناه. هذا هو الشكل النهائي تاعنا بعد ما بردت التحلية تاعنا.